السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الحاجة الاولى نشكر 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 بزاف الناس اللي راهي تتبعنا، ونشكر الدعم اللي لقيته من عندكم، بارك الله فيكم وربي يعطيكم ما تتمنوا. ان شاء الله نكونوا في حسن المستوى، وان شاء الله نكونوا نمدوا le maximum تاعنا. OK، هذه على الخفيف parce que صراو des problèmes البارح. البارح صراو des problèmes réels، ولقينا ال problème وين راه، وزادوا عاودوا عيطوا لي واحد الناس وتحققنا باللي هذا ال problème c'est obligé باش الناس تعرفه. OK، نعرفوا كاع الناس باللي مي تبغي تبلاصي بومبا جديده، تبغي تبلاصي une pompe HP جديده، ولا بلاصاو les injecteurs جدد، ولا ما باليش la rampe، المهم le circuit تاع l'injection تكون يخو. شي يقول لك يا ودي راني باغي نخويه من الريح، بالك الريح راه ساكنه، نخوي من الريح. شي يدير؟ يبلاصي la pompe تاعه جديده. نعطيك exemple، سيد شرا la pompe HP جديدة ولا قديمة ولا la casse، بلاصاها هنا، c'est obligé راه كاين الريح في les tuyaux. شي يدير؟ يبلاصي les injecteurs تاعه، les tuyaux تاعه، يبلاصي la pompe تاعه، c'est bon، يبلاصي les fiches تاعه، يروح يحل par 17، clé 17، يحل الفوق 17، يحل يضرب démarreur، شغل يخرج هذيك la pression تاع يخرج هذيك la pression تاع الريح، l'air اللي راه في التيويات. ومن بعد شي يدير؟ يطفي الموتور، يطفي الموتور ويبلع 17 ويروح ينوض. السلام عليكم. هنا طب les injecteurs تبلوكاو. صرات زوج تاع ناس وزادوا عيطوا لي. صرات لواحد الانسان، الله يذكر على خير، راه في بشار، البارح déjà عيط لي. المشكل وين راه خوتي؟ سيد شرا بومبا بلاصاها، قال لك انا باش نخوي الريح من التيويات، بلاصة تيويات، بلاصة les injecteurs، بلاصة les fiches تاع les injecteurs، حل 17، اضرب بال démarreur، كوبا. من شاف الغازوال، من شاف الريح خرج والغازوال خرج، بلع، نعاود راح نوض l'auto ماشني. ايوا راه problème. كاين اللي يعرف هاد العفسة وكاين اللي ما يعرفش هاد العفسة. يا خوتي نصيحة في سبيل الله، من تبغي تبرجي لوطوتك من الريح تاع les injecteurs، jamais، il est strictement interdit، jamais تبلاصي les fiches électriques في les injecteurs، jamais. مي تبغي تبرجي le circuit تاعك من الريح، toujours اقلع les fiches، اقلع les fiches تاع les injecteurs. à 90% les injecteurs تبلوكاو. علاش؟ بالريح، parce que سكنها الريح. طب و jamais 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 l'injecteur تضرب وماشي وفيشه مبلاصيه. كي غادي نفهمك، l'injecteur راه مبلاصي، راك باغي تخرج الريح، اقلع les fiches، اقلع les fiches، اقلع les fiches تاع les injecteurs، quatre injecteurs اقلع لهم les fiches تاعهم، اقلع بيرجي على روحك، بيرجي بيرجي، خرج كلشي. une fois تعرف بلي c'est bon le circuit راه مبيرجي، عاود بلاصي les fiches تاعك، نوض un quart de tour، ناض un quart de tour ينوض. هذه صرات واحد الاخ من بشار، راه في سيمانه مسكين معايا كونتاكتيني، يا ودي ها l'auto مبغاش نوضها، voilà جا السكانر، جا ال mécanicien، voilà قال له راه عندك مبلوكين. قلت له حمبوك vérifie لي le débit تاع ال démarrage pour la pompe شحال، قال لي 300 بار. هيا 300 بار تنوض l'auto. شحال درتو؟ يجي اخذ ورد اخذ ورد اخذ ورد، ملي جا ال mécanicien، جا مول سكانر، قال له les injecteurs sont bloqués. كيفاش تبلوكاو؟ كيفاش تبلوكاو؟ سيد دار révision لل moteur تاعه، بلاصا كلشي، c'est bon c'est bon، بلاصا les fiches تاعه تاع les injecteurs، حل 17، اضرب باش يبيرجي، هنا تبلوكاو تبلوكاو تبلوكاو. دروك ما نكذبش عليك، est-ce que بلوكاوها من الريح، est-ce que هي يقول لك strictement interdit مين تبيرجي الغازوال، jamais تبلاصي les fiches تاع les injecteurs. مي تبغي تبيرجي، نصيحة في سبيل الله، مي تبغي تبيرجي الغازوال، لي بلاصة شغل لي بلاصة injecteur جديد، لي بلاصة بومبا جديده، لي بلاصة la rampe جديده. les places à mano، HP جديد، régulateur جديد. هادو كاع une fois تحل وتبلع شغل le circuit de gasoil، une fois شكيت باللي فيه الريح، انت راك باغي تبيرجي، obligé تحل 17 تاع واحد من les injecteurs باش تخرج الريح، باش يخرج الغازوال. هنا اقلع les quatre fiches تاع les injecteurs، والله ما راك خاسر والو، ما راك خاسر والو. اقلع les quatre fiches des injecteurs، بيرجي في غرضك، خرج كلشي، طب بلع، عاود placer les injecteurs تاعك، باذن الله باذن الله باذن الله un quart de tour. عشا السيد مسكين راح عند pompiste، عاود ديبلوكاهم وعاود، والحمد لله يا ربي خرجت سلامات، خرجت سلامات. المهم الريح هو اللي بلوكا لهم. له هذه نصيحة في سبيل الله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الشرح الجاي ان شاء الله وعدتكم، وان شاء الله غادي نوفي بالوعد، وعدتكم باش ندير لكم على les séquences تاع ال OBD Link، ال OBD Link وعدتكم. ما راش هذا le OBD Link، هذا عطيتكم الشرح تاعه كيفاش، هذا عطيتكم الشرح تاعه كيفاش l'installation تاعه. واللي راه حاب l'application يرسل لي في ال privé باش نعطيه le lien، parce que لو كان نحط le lien غادي تسيبريما، parce que ما تلقاهاش في Play Store، كاع تلقاها في Play Store ما تلقاهاش originale، شغل تلقاها version démo، version démo. l'application اللي وريتها لكم في الفيديو اللي فات c'était version complète. شاولا اللي راه حاب نعطيها له يرسل لي غير في ال privé ولا في ال Messenger ولا je sais pas، نرسل له le lien ولا نرسل له directement، parce que فيه 17 ميغا. شاولا version officielle، version officielle. هذا يخدم بالبلوتوث كاين بلوتوث وكاين ويفي وكاين كابل. طيب الفيديو الجاي ان شاء الله كما وعدتكم وغادي نوفي بالوعد، نعطيكم كيفاش تحسبوا les barres في la rampe، les barres في شحال تدمر ال HP، est-ce que تدمر ماشي تدمر، و le coût تاع milligramme par coup تاع chaque injecteur. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، والفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.